عليكم شباب، شلون الصحة؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعنا لكم ماينكرافت، حلقة مختلفة وجديدة. اليوم عندني نفس ما شايفين، اليوم هاي ماينكرافت نوعية جديدة. هسه خلي البس درع diamond. طبعا شباب هذا درع diamond يحمي، درع diamond. طبعا الحديقة شفت سويته بس مو حلو التصوير، مسحته، حبست فيها هاي الحيوانات. هسه راح ابني سجن بمعنى الكلمة، أو آسف. هسه نروح غادي شباب، هنا نحفر. شنو هالصوت شباب؟ نفلشي نفلشي. شنو هو؟ والله خلنا طيحان موت بأي عالم. واو شباب، اكتشفت مكان سري. شباب مكان سري. مكان سري شباب، مكان سري رب الكعبة. نصعد هسي، عوفنا من هذا المكان صار عاوي. كما اكو فيديو نجي نسوي التحضيرات ونجي. هذا الشباب سويت ذني. من راح اسوي كل وحدة خانة وسجن. ظلونا على ما نسوي الخانة. شباب هسه سوينا اول خانة سجن، ظلوا للخانة الثانية. شباب هسه صارت الدنيا بالليل وراح انام ونكمل الشغل باكر. يا الله خلينا ننام نجاوب الغرفة. هنا بالباب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله صباح الخير. يلا متحمس متحمس مرة على الشغل. بس شباب صار ساعة ادور على الإضاءة ماكو، يعني الضوء نشرة. يا الله قاعد ادور ماكو، مليت مليت من التعب والسهر وياك. إيه لقيت. شباب خلينا عليه وخرت بالغرفة ونرجع. شباب يكون هاي أول غرفة كملناها. شباب هاي خلينا عليه تفتح الميز هدومي بس نصفر. وتعالوا للزلزال الثاني. طبعا شباب راح يقولوا ليش قاعد تقطع بالفيديو؟ اقطع بالفيديو حتى ما يصير المقطع طول مثلا 14 دقيقة. يلا تعالوا للزلزال الثاني. يا الله شباب هسه نخلي الباب. تعالوا انا لي جوا. هذيك ذاك سجن يا شباب، وهذا السجن. يلا خلينا نسوي ونرجع. شباب نفس ما شايفين كملني. شباب هنا نخلي الجرباية وهنا الميز، نضم له هدوم ونضم له أكل دجاجة، ونضم له كتب 6 كتب، ونضم له 3 طوبات ولحم 9. وضلوا ويانا الزلزال بعد. شباب هو على السجن كمان ناس صار عندنا 2. هاي وحدة وهاي 2. لا شباب راح اوقف التصوير ابطي. قولوا ليش؟ ليش؟ قولوا ليش كل ساعة قاطعة هاي؟ راح اسوي بعد هنا مال حراسة، اخلي بيها جنود. بعد انا بس اثنين كافي، وان شاء الله الحلقة الثانية اكمل. يلا خل نسوي ذني ونرجع. شباب، هذا انا اول حارس. شباب، هذا شوية باوعلي، اول حارس هذا. يعني صار الدنيا بالليل شباب، خلينا ننام ونرجع لكم بالعمارة الثانية. شباب، هذا حارس وذاك حارس، وبعد تعالوا ويانا لذن الباقيات او بس. شباب، خلينا ننزل هنا. يكون وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك، وما اشترك بالقناة خلي يشترك، ما فعل الجرس خلي يفعل الجرس، راح اكون كل شوي وياكم. سجن الناصرية. باي باي، في امان الله.